Good evening guys او good nighting. سمحوا لي بزاف، بغيت عليكم، مابقيتش كندير reel ولا شي فيديو هكا ديال ال comique، ديال الكوميديا ولا اسود مواقف طرائف. اليوم ماما صابت احسن couche في العالم. سمحوا لي على هذا المنظر هذا، ولكن هادو من احسن ال couches اللي كليت في حياتي كامله. قبيلة كنا درنا الشوا. المهم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا دوزتوا نهار بخير وعلى خير مع عائلاتكم، والله يوفق كل واحد فيكم، الله يسهل ويوفق كل واحد غادي يشوف هذا الفيديو هذا، وهذا غير هذا غادي يكون في الانستغرام. المهم، كاين بزاف المفاجآت غادي يكونوا في الايامات المقبلة، وديما جديد. حيا فلسطين، peace and love. عتقوا السودان، عتقوا السودان، انقذوا السودان. تهلاو في راسكم.